حالة فنية فريدة من نويها جابت الشهرة فيها الأفاق وأسرت في وجدان الجماهير العربية بأنغاميها العبقرية التي ما زالت تتردد حتى الآن لحن لعمالقة الغناء وشدت بأعماله أم كلثوم وحليم وشاديا ووردة ومحمد رجدي وأحمد عدوية وغيرهم من الفنانين إنه الفنان والملاحل المصري الراحل بليخ حمدي الذي وافق اليوم ذكرى ميلاده نغمة سماوية أنبتتها أرض مصر وبزغت عبقريتها في وقت قياسي فمن منا لم يعشق أغنية حاول تفتكرني لعبد الحليم ومن منا لم ينتشي وهو يستمع مولاي إني ببابك للنقشبندي ومن منا لم يلتهب حماسه للوطن وهو يستمع لشدية وهي تصدح يا حبيبتي يا مصر أو وردة وهي تشدو أنا على الربابة بغني أو عبد الحليم وهو يبكي في عدى النهار إنه الملاحن والفنان الراحل بليغ حمدي المولود في السابع من أكتوبر من عام 1931 بحي شبرى لأب كان يعمل مدرسا للفيزياء بالجامعة إلا أن بليغ كان مشبعا بحبه للغناء والتلحين منذ طفولته فأتقن العزف على العود في التاسعة وحاول أن يلتحق بمعهد فؤاد الأول للموسيقى في سن الثانية عشرة ولكن تم رفضه لصغر سنه بزغ نجمه للمرة الأولى في عام 1957 عندما لحن لعبد الحليم وانطلق بعدها ليتعاون مع عمالقة الغناء مثل صباح وشدية ووردة وعفاف راضي ومياد الحناوي وعبد الحليم ومحمد رشدي وأحمد عدوية وأعطى كل منهم روحا جديدة سابقة لعصره ومذاقا مختلفا عن من سبقوه حتى أطلقت عليه أم كلثوم لقب الجن بعدما لحن لها أروع أغانيها حب إيه؟ الحب كله فات المعاد لحن بلي حمدي أكثر من 260 أغنية رددتها الجماهير العربية وكون مع عبد الحليم ثنائيا مميزا في أشهر أغانيه مثل مداح الأمر الهوى هواية وقدم الفنانة شديه بأغاني وطنية ذات رونق فريد فغنت أولو لعين الشمس وآخر ليلة بلي حمدي خلق حالة موسيقية غير مسبوقة في الأفلام السينمائية منها ألحان وموسيقى فيلم شيء من الخوف كما لحن أغاني مسلسلات مثل بوابت الحلواني وأوراء الورد وأغاني مسرحية ريا وسكينة تزوج بلي حمدي ثلاث مرات آخرها من الفنانة وردة التي كون معها ثنائيا قدم من خلاله أروع أغانيها مثل العيون السود وحضون الأيام توفي بلي حمدي إثر مرض بالكبد في الثاني عشر من سبتمبر من عام 1993 بفرنسا وترك خلفه ألحانا خالدة وثروة فنية لا تقدروا بثمن ترجمة نانسي قنقر